في المكان ده اتسرق الموتوسيكل بتاعي. على مدار ال9 شهور كل ده ببلاش. تعليم ببلاش. السلام عليكم، عاملين ايه؟ عملت فيديو عن اكتر 5 حاجات بكرهها في انجلترا. ايوه كنت اهو دلوقتي وانتوا طلبتوا مني ان انا اعمل فيديو عن اكتر 5 حاجات بحبها في انجلترا. فالنهارده هقول لكم عن اكتر 5 حاجات بحبها في انجلترا. اول حاجه عايز اتكلم عليها النهارده من الحاجات اللي انا بحبها في انجلترا هي الامان. ولو هنتكلم على الامان هنتكلم على ان انت في اي مكان هتروحه هتلاقي كاميرات مراقبه. يعني كمثال بسيط، احنا دلوقتي ماشيين في شارع، الشارع ده جواه محلات، وانت داخل الشارع في فوق هنا كاميرات مراقبه شايفينها. هتمشي بقى في الشارع ده، كل محل على يمينك او على شمالك المحلات دي جواها كاميرات مراقبه. في بريطانيا حوالي 4 مليون كاميرا مراقبه. ممكن حد يشوف الرقم ده مبالغ فيه، رقم كبير، ولكن انا شايف ان كاميرات المراقبه دي مهمه جدا لسلامتك ولسلامه اهلك. مهم ان انت يكون عندك كاميرا مراقبه مثلا بره بيتك او بره المحل بتاعك. طول ما يعني الحاجه لو حصلت ومتسجله على كاميرا عمر ما حقك ما هيروح. يعني ما دام معاك حق ومتسجل على الكاميرا خلاص اعرف ان ده مش هيروح. يعني انا شخصيا حصل معايا موقف ولولا الكاميرات دي يعني كان خلاص ما كنتش هعرف اخد حق. في المكان ده اتسرق الموتوسيكل بتاعي. زي ما انتم شايفين المكان ده مكان بتركن فيه العجله بتاعتك او الموتوسيكل بتاعك، وحاطين الحديده دي بحيث ان انت تربط الموتوسيكل بتاعك او العجله بجنزير او حاجه بحيث ان هي ايه يعني ما تتسرقش. المهم انا الجيم بتاعي هنا في المبنى ده فوق، وكنت دايما باجي بعد الشغل لما كنت بشتغل هنا في سيتي سنتر، كنت باجي دايما بعد الشغل اجي اخش الجيم واسيب مثلا الموتوسيكل بتاعي هنا واقفله بالجنزير واطلع اخد التمرينه بتاعتي واخلص وكله تمام. في يوم من الايام اعتقد يعني لحد دلوقتي او لحد النهارده ما اعرفش، مش فاكر الصراحه هل ده حصل ولا ما حصلش، بس في يوم من الايام سبت الموتوسيكل وحطيت عليه الجنزير وبعد كده طلعت اتمرن. المفروض اللي انا افتكره ان انا حطيت الجنزير، بس الواضح ان انا يعني ما قفلتش الجنزير كويس. المهم نزلت ادور على الموتوسيكل ما لاقيهوش. ايه يا جدعان الموتوسيكل راح فين؟ يعني انا سايبه هنا ومتاكد عليه بركن كل يوم هنا. الف واروح وبتاع وعمال يعني قعدت اشك حتى ان انا اصلا جيت بالموتوسيكل. قعدت اقول طب انا يعني يمكن سبته في حته ثانيه، ركنته مثلا عند الشغل وجيت ماشي او بتاع. المهم قعدت رحت وجيت وبتاع مش لاقي الموتوسيكل. فمن هنا لهنا رحت طبعا اتصلت بالبوليس وبتاع وبلغت عن الموضوع ده وكده، وقعدت فتره منتظر منهم رد. قلت لهم على المكان اللي اتسرق فيه ان هو المكان ده، فجم فرغوا الكاميرات دي. شايفين الكاميرا اللي فوق دي كاميرا سي تي في، وشافوا كل الكاميرات اللي في المنطقه عشان يقدروا يعرفوا هل فعلا اصلا الموتوسيكل اتسرق من هنا ولا ما كانش فيه اصلا موتوسيكل هنا والكلام ده كله. بعد ما يعني شافوا الواقع اكتشفوا ان كان فيه فعلا الموتوسيكل هنا، الحمد لله يعني ركنته هنا. والواضح ان الناس اللي سرقوه كانوا راكنين عربيتهم جوه الكار بارك ده، فكانوا حوالي 4 اشخاص شالوا الموتوسيكل هم الاربعه طلعوا بيه السلالم دي. تمام. الكاميرا اللي فوق دي جابتهم، في كاميرا فوق هنا وفي كاميرا تانية هنا فوق الباب ده. الكاميرات دي جابتهم وهم داخلين ودخلوا الموتوسيكل من هنا من الباب ده، والعربيه بتاعتهم كانت جوه في الكار بارك، وخدوا الموتوسيكل على العربيه وطاروا. طبعا الموتوسيكل يعني رجع بعدها بفتره طويله، كان متكسر وحالته حاله. كاميرات المراقبه اللي في كل مكان دي فرقت جدا، ويعني عرفتنا بالظبط الحادثه حصلت ازاي والموضوع اتسرق ازاي ومين اللي سرقوه والكلام ده كله. بمجرد ان في كاميرا بره المول وكاميرات هنا عند الكار بارك يعني ما كناش عرفنا الموتوسيكل ده مين اخده، او اصلا انا كنت ركنته هنا ولا اتسرق ولا ما اتسرقش. فحاجات زي دي بتفرق جدا. ده روبوت ملوش اي علاقه بموضوع النهارده يعني، بس لقيته كده وانا ماشي في الشارع، بس واضح ان هم يعني جايبينه بيختبروه بره في الشارع اهو. ده ممكن يكون وسيله من وسائل الامان بعد كده ان شاء الله، يمشوه في الشارع بقى وبدل البوليس والكلام ده. حاجه من الحاجات اللي انا بحبها في انجلترا هو السيستم او النظام. السيستم متواجد في كل حته وكل مكان، من اول سيستم اشاره المرور لحد سيستم الحكومه نفسها. السيستم هو حاجه بتخلي الناس كلها تلتزم بيها وتمشي عليها. في انظمه كتير اتكلمت عليها في فيديوهات قبل كده، بس النهارده عايز اكلمكم على سيستم العمل او نظام العمل. نظام العمل هو النظام اللي بيخلي كل واحد في البلد دي ان هو يشتغل، او يلزم كل واحد ان هو يشتغل. لو انت ما بتشتغلش الحكومه على الاقل هتبقى عارفه ان انت مش شغال، وساعتها لازم تقدم انت مش شغال ليه، لازم هم يعرفوا انت مش شغال ليه. وهنا يجي دور الجوب سنتر.
مركز العمل. مركز العمل ده الحكومه حطاه بحيث ان هو يساعد الناس ان هي تدور على شغل. يعني انت مثلا لو شخص دورت على النت ومش لاقي شغل، تقدر ان انت تحجز ميعاد في الجوب سنتر وتيجي هم يقعدوا معاك يشوفوا انت محتاج ايه، ايه مؤهلاتك، يشوفوا السي في بتاعك اصلا مكتوب كويس ولا لا، بحيث ان هم ممكن يظبطوه معاك، يساعدوك ان انت من الاخر كده تلاقي شغل لو انت مش لاقي شغل. في نفس الوقت برضو لو انت ممكن محتاج حاجات، اعتقد ان هم بيقدموا كورسز. فمثلا لو انت محتاج كورس تتعلم فيه ديزايننج او تتعلم اي تي كمبيوتر الكلام ده كله، اعتقد هم كمان بيقدموا الكورسات دي بحيث ان هم يساعدوك ان انت يبقى عندك المؤهلات ان انت تلاقي شغل. مش بس كده، ولكن كمان بيقدموا لك المعونه لو انت احتجت المعونه. يعني مثلا هنقول ان انت قدمت على شغل ومش لاقي شغل، او قدمت على شغل ورحت عملت انترفيو والدنيا مش ماشيه معاك، ساعتها بتقدم على حاجه اسمها جوب سيكر الاونس. الجوب سيكر الاونس دي معونه من الحكومه بتديها لك عشان انت شخص عايز تشتغل وحابب ان انت تشتغل وبتدور على شغل ولكن مش لاقي شغل. فساعتها بيبداوا يصرفوا لك مبلغ، اعتقد اسبوعي او شهري ما اعرفش بالظبط، ولكن بيبقى مبلغ يعني تمشي بيه حالك لحد ما تلاقي شغلانه. طبعا في ناس بتستغل الحوار ده وبتقعد بقى في البيت وبتفضل يعني ايه تعصلج نفسها وتقول لك انا مش لاقي شغل وبتاع والكلام ده كله، وتحاول يعني تحور على الحكومه بحيث ان هم يستمروا في الموضوع ده وان هم يعني يفضلوا ياخدوا فلوس. هو المبلغ طبعا كمان ما بيبقاش كبير، يعني اعتقد بيبقى مبلغ بسيط جدا، فما اعرفش يعني بيعيشوا ازاي، ولكن في ناس بتبقى راضيه ان هي مش عايزه تشتغل، عايزه تكبر دماغها وبتاخد الفلوس دي وخلاص. في دايما طول الوقت حد متابعك، حد عايز يعرف انت اشتغلت مش اشتغلتش، محتاج فلوس مش محتاج فلوس، الكلام ده كله. فالسيستم ده من السيستمز اللي دايما بتخلي الناس واقفه على رجلها ودايما بتدور على شغل، تقلل من البطاله وتشجع الناس ان هي يعني ايه تشتغل حتى لو ما عندهاش القدرات، بيمدوك هم بالقدرات دي وبيحاولوا يعلموك ويظبطوا لك الدنيا. المستشفيات والعلاج في انجلترا. انا واحد من الناس، يمكن من اكتر الناس اللي استخدمت المستشفيات في انجلترا، يعني الحمد لله يعني. وفي نفس الوقت على قد الحاجات اللي انا خدتها من النظام الصحي في انجلترا، ما افتكرش ان انا دفعت جنيه واحد يعني من ساعه ما جيت انجلترا. يعني انا مراتي كانت كل مره تولد في انجلترا، من اول ما نعرف ان احنا ربنا رزقنا بمولود لحد ما المولود ده يجي، يعني هي بتروح العياده تعمل سونار، تعمل تحاليل، تعمل مش عارف ايه، تتابع مع الميد وايف اللي هي الدايه، تروح تشوف الدكتور مش عارف ايه، ياخدوا دم يعملوا مش عارف ايه، الكلام ده كله على مدار ال9 شهور كل ده ببلاش. النظام الصحي في انجلترا ببلاش. مش بس كده، يعني ما شاء الله احنا عيله مليانه مشاكل. حنين مثلا وهي صغيره وقعت على ايديها ميه سخنه، خدناها رحنا المستشفى، نخش الطوارئ الدكاتره يكشفوا عليها يشوفوا الليفل بتاع الحرق بتاعها قد ايه، تمام، يقول لك خلاص تروح خد العلاج ده ومش عارف ايه، كل ده ببلاش. نفس الكلام برضو حنين تتعب تاني نوديها المستشفى، مراتي تقع من على السلم تكسر دراعها تروح تتجبس، تعمل كل حاجه متابعات، كل ده ببلاش. فالموضوع ده بالنسبه لي فارق جدا. يعني فكره ان انت ما تبقاش حامل هم لما حد عندك في البيت يتعب او حد يحصل له حاجه وتروح بيه المستشفى مثلا وما يبقاش معاك التكلفه بتاعه الحاجه دي، لا الموضوع بيفرق جدا في حياتك وبيخليك مش حامل هم اللحظه دي او الوقت ده، وعارف ان انت في اي وقت اي حد بيحصل له حاجه بيتعالج ببلاش. ودي المستشفيات الحكوميه. طبعا انت لو عايز تروح حاجه خاصه بتدفع، عايز تشتري دواء معين مش عارف ايه ومكتوب لك المفروض انت تدفع الدواء ده بتدفع. وبرده في ادويه تانية انت لو شخص فلوسك مش واصله لرقم معين كل سنه، فانت بيتاح ليك ان انت تاخد دواء ببلاش. يعني لو رحت كشفت والدكتور كتب لك على دواء وانت اصلا دخلك بسيط، بتاخد الدواء ده ببلاش. فدي ميزه انا شخصيا شايفها يعني من اكبر المميزات في انجلترا. خلينا نخش على رابع حاجه، واحنا بما اننا في الطبيعه ونتكلم عنها. المناظر الطبيعية والأماكن الخضراء اللي بتمثل جزء كبير جدا من انجلترا، تعتبر نص مساحة انجلترا خضار، جناين، حدائق، مناظر طبيعية، بحيرات، وجو نظيف. يمكن انا زمان ما كانش بالنسبه لي الموضوع ده فارق قوي، يعني ما كنتش فارق معايا ان انا اعيش في مكان خضار وكلام من ده، ما كنتش يعني بحس قوي بقيمه الحاجه دي لحد ما جيت وعشت هنا. حسيت فعلا قد ايه ان انت تصحى الصبح تشوف حاجه خضراء، تخرج سايق جنبيك خضار من كل حته. فلا، فرق كتير مع وجود المساحات الكبيره والخضار ده كله. في اغلبيه الاماكن الحدائق يعني العامه والكلام ده كله بتبقى ببلاش. ففكره ان انت تاخد اولادك وتخرج تلعبوا في الجنينه او تخرجوا تتمشوا او تروح تمارس رياضه او اي حاجه، كل ده بيبقى ببلاش. يعني تجيب العيال الجنينه
وهتسيبهم هم هتلاقيهم بيمرحوا لوحدهم. فالعيشه وسط الطبيعه والخضار من الحاجات اللي انا بحبها، والاولاد برضو يعني مرتبطين بيها جدا. واي وقت بنسافر فيه اي مكان بتوحشنا يعني ريحه الهواء النظيف والجناين والكلام ده كله، والطيور والغربان والكلام ده كله. الاصوات دي برضو بتعيشك كده في الطبيعه. خامس حاجة بحبها في انجلترا هي التعليم. والله التعليم، بعيدا عن ان انا كنت طالب فاشل زمان، ولكن التعليم في انجلترا عجبني فيه جدا ان هو اولا التعليم ببلاش. يعني المدارس كلها ببلاش، فانت مش محتاج ان انت عشان تودي اولادك المدرسة ان انت تدفع مبلغ فلاني وعلاني والكلام ده كله. لا، كل التعليم من اول حضانة لحد قبل الجامعة تعليم ببلاش. الحاجة الوحيدة اللي بفلوس هي الجامعة، وحتى دي كمان ليها طريقة مختلفة. ان انت اصلا لو انت مقيم في البلد مش محتاج ان انت تدفع. انت ممكن تعمل حاجة اسمها student loan، وده اللي انا عملته. ان انت بتخش الجامعة وبتقدم على student loan ده، والحكومة بتدفع الفلوس بتاعة الجامعة. كل سنة بتدفع المصاريف بتاعة الجامعة، وبعد 3 سنين بعد ما تخلص الكورس بتاعك في الجامعة بتبدأ ان انت تدفع الفلوس اللي دفعتها الحكومة دي للحكومة. بس لو اشتغلت وبدأت تدخل دخل فوق 21,000 تقدر بقى بعد كده تدفع المصاريف دي واحدة واحدة. فحوار ان انت اصلا تعيش حياتك كلها بتتعلم ببلاش، انا شايف ان ده يعني حاجة المفروض كل الدول تعملها. يعني مبدئيا انا شايف ان التعليم المفروض يبقى ببلاش، مش مفروض ان انت تدفع فلوس عشان تتعلم. فالتعليم هو خامس حاجة بحبها في انجلترا. وكده النهارده قلت لكم على 5 حاجات يعني انا شخصيا بحبها وبفضلها في انجلترا. ولو ما شفتش الفيديو بتاع 5 حاجات بكرهها في انجلترا تقدر تشوفها من فوق هنا. وبس، لو بتتفرج على اليوتيوب اعمل لايك، بتتفرج على الفيسبوك برضه اعمل لايك، مش مشترك على اليوتيوب اعمل اشتراك وفعل الجرس. احنا خلاص داخلين على 1,000,000 ان شاء الله باذن الله هانت. بس اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم.